السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في فيديو جديد في عالم الموبايلات. إن شاء الله في الفيديو ده يا أصدقائي هتكلم عن موبايل من ريلمي في الفئة السعرية المتوسطة. هتكلم عن ريلمي 12 برو، موبايل جديد بمواصفات رائعة جدا هنعرفها من خلال الفيديو إن شاء الله، وكمان هنعرف المميزات والعيوب، وفي النهاية هتكلم عن السعر. بس الأول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. اهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم اولا بالمواصفات العادية للريلمي 12 برو، والبداية مع التصميم. الموبايل مصنوع من الجلد بالنسبة للظهر، اما الاطار الجانبي مصنوع من البلاستيك، والواجهة طبعا مصنوعة من الازاز. والموبايل مضاد لقطرات الماء والغبار بشهادة اي بي 65. وابعاد الموبايل الطول 161.5 مللي والعرض 74 مللي، اما سمك الموبايل 8.8 مللي والوزن 190 جرام. الحقيقة يا أصدقائي التصميم رائع وشيك ومفهوش أي مشاكل، وكمان الوزن والتخانة مناسبين مفهومش أي مشاكل. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال 4G و 5G، ومش بيدعم تركيب كارت ميموري ولا بيدعم مدخل سماعات الأذن، ولكن بيدعم خاصية NFC للدفع الإلكتروني الذكي أو نقل الملفات عن قرب، وبيدعم خاصية الأوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشة خارجية من خلال منفذ الشحن. وطبعا الريلمي 12 برو بيدعم بصمة الإصبع مدمجة في الشاشة أسفل الشاشة، وبيدعم بصمة الوجه أو خاصية التعرف على الوجه فيس أنلوك. ومن الحاجات الجميلة اللي موجودة في الموبايل بيدعم صوت الستيريو مع ميكروفون عزل الضوضاء والضجيج أثناء استخدام الهاتف، سواء في المكالمات أو في مشاهدة الفيديوهات. يعني هتاخد تجربة صوت قوية وواضحة ونقية مفيهاش أي مشاكل. والموبايل بيدعم مستشعرات التسارع والتقارب والبوصلة وجيروسكوب، وبيدعم محرر الصور والفيديو والمستندات وتشغيل الصوت والفيديو بأكتر من صيغة. أما نظام التشغيل أندرويد 14 مع واجهة ريلمي يو اي 5، أحدث واجهة من ريلمي. دي المواصفات العادية اللي موجودة في الريلمي 12 برو. نيجي بقى للمواصفات الرئيسية واللي من خلالها بتقرر هتشتري الموبايل وبتحكم على الأداء. والبداية مع البطارية، واللي بتكون قوية بسعة 5000 ملي أمبير، وشاحن سريع بقوة 67 واط هيشحن في وقت قليل جدا، ومنفذ الشحن تايب سي. البطارية هتقدم أداء قوي في كل الاستخدامات طوال اليوم، سواء كنت بتستخدم الموبايل في الألعاب أو التصفحات في الإنترنت أو في أي استخدام أنت عايزه. وهيساعد في أداء البطارية الكويس، دقة تصنيع المعالج الموفرة للطاقة ال 4 نانومتر. نيجي بقى لمساحة تخزين الريلمي 12 برو. الموبايل بأكتر من إصدار. الإصدار الأول رام 8 جيجا وذاكرة تخزين 128 جيجا بايت، والإصدار الثاني رام 8 جيجا وذاكرة تخزين 256 جيجا بايت، والرام بيزيد تلقائيا من خلال السوفت وير. والموبايل مش بيدعم تركيب كارت ميموري علشان تزويد المساحة الخارجية. أما عن شاشة الريلمي 12 برو بتكون قوية من نوع الأموليد، شاشة منحنية على شكل ثقب بحجم 6.7 بوصة بجودة الفول اتش دي بلس بدقة 1080 بكسل في 2412 بكسل، مع معدل تحديث 120 هرتز. هيفرق في سرعة الشاشة بشكل كبير، خاصة في الألعاب التقيلة اللي الرسومات بتاعتها بتكون عالية. وكثافة بكسلات 394 بكسل لكل بوصة، ومعدل السطوع 950 شمعة. وطبعا الشاشة بتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين. الشاشة بالأرقام وعمليا يا صديقي العزيز هتقدم أداء رائع سريع وسهل وسلس في كل الاستخدامات، سواء كنت بتستخدم الموبايل في الألعاب الخفيفة أو حتى في الألعاب التقيلة اللي الرسومات بتاعتها بتكون عالية، زي مثلا لعبة بابجي أو كول أوف ديوتي أو فري فاير أو ألعاب البلاي ستيشن. الشاشة بتقدم أداء سريع. وكمان في الاستخدامات العادية زي الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو الصور أو الحاجات اللي زي كده، الشاشة برضو بتقدم أداء سريع وسلس مفهوش أي مشاكل، وألوانها متناسقة جدا. أما عن أداء الموبايل، المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف؟ تعالوا كده نشوف مع بعض. المعالج يا أصدقائي بيجي من شركة كواليكوم سناب دراجون 6 جين 1 ثمان النواة بدقة تصنيع 4 نانومتر. المعالج هيكون موفر في الطاقة. والمعالج الرسومي أدرينو 710، وهو نفس المعالج اللي موجود في الهونر اكس 9 بي. المعالج من أهم مميزات الموبايل، وهيقدم أداء رائع وقوي في كل الاستخدامات، سواء كنت بتستخدم الموبايل في الألعاب أو في الاستخدامات العادية أو في أي استخدام أنت عايزه. وكمان المعالج بيدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. تعالوا بقى يا أصدقائي نعرف الكاميرات اللي موجودة في الموبايل، وهنبدأ بالكاميرا الأمامية، واللي بتكون بدقة 16 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.4، وبتدعم ال HDR والبانوراما والتركيز التلقائي والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والتصوير الليلي. وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة الفول اتش دي بدقة 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 إطار في الثانية. الكاميرا الأمامية أو كاميرا السيلفي هتقدم أداء كويس من حيث الجودة والألوان. أما الكاميرات الخلفية في الموبايل بتكون ثلاثية مع فلاش ليد. الكاميرا الأولى والأساسية بدقة 50 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.8، وبتدعم المثبت البصري الإلكتروني علشان الصورة ما تكونش مهزوزة أثناء التصوير.
اما الكاميرا التانية بدقة 32 ميجا بكسل لتصوير البورتريه والزوم حتى 2 اكس بفتحة عدسة 2.0، وبتدعم برضو المثبت البصري الالكتروني علشان الصورة ما تكونش مهزوزة اثناء التصوير خاصة في التقريب. اما الكاميرا الثالثة والاخيرة بدقة 8 ميجا بكسل للتصوير الواسع الترا وايد بفتحة عدسة 2.4. طبعا الكاميرات الخلفية بتدعم اوضاع ال HDR والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والتركيز التلقائي والتصوير الليلي والتصوير البطيء والمؤقت الذاتي ووضع اشارة الكف، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K بدقة 2160 بكسل بمعدل التقاط 30 و60 إطار في الثانية. الحقيقة يا أصدقائي الكاميرات الخلفية في الموبايل بتقدم أداء رائع وخرافي من حيث الجودة والألوان. من أهم مميزاتها بتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K وبتدعم المثبت البصري الإلكتروني علشان الصورة ما تكونش مهزوزة أثناء التصوير خاصة في الفيديوهات. نيجي بقى لألوان الريلمي 12 برو، الموبايل بلونين بالازرق والذهبي زي ما هو واضح قدام حضراتكم. تعالوا بقى نعرف ايه اللي موجود في علبة الموبايل. بيكون موجود في العلبة الموبايل وعليه سكرينة من الشركة، وموجود راس الشاحن بقوة 67 واط، وكابل يو اس بي تايب سي، وجراب لحماية الموبايل، ودبوس معدني لاستخراج شرائح الاتصال، ودليل البدء السريع او كتيب التعليمات وشهادة الضمان. مش بيكون موجود في العلبة سماعة الهاند فري، وده امر عادي بالنسبة للريلمي. نيجي بقى للعيوب والمميزات للريلمي 12 برو. لازم تعرف يا صديقي العزيز ان مفيش اي موبايل خالي من العيوب ولا موبايل كله مميزات. المهم هبدأ معاكم اولا بالعيوب. من عيوب الريلمي 12 برو مش بيدعم تركيب كارت ميموري ولا بيدعم منفذ سماعات الاذن. ومن العيوب الشاشة اللي موجودة في الموبايل هي نفس الشاشة اللي موجودة في ريلمي 11 برو الإصدار اللي قبل كده. ومن العيوب في الموبايل معدل السطوع في الشاشة 950 شمعة بس، وده رقم قليل بالنسبة لفئة الموبايل السعرية مقارنة مع المنافسين. نيجي بقى للمميزات. أول ميزة موجودة في الريلمي 12 برو التصميم مميز وفخم الصراحة، وتاني ميزة البطارية قوية هتكفي لكل الاستخدامات طوال اليوم. والميزة التالتة في الموبايل رغم ان معدل السطوع اقل من المنافسين في نفس الفئة السعرية، لكن الشاشة بشكل عام بتقدم اداء رائع وسريع وسلس في كل الاستخدامات، يعني مش هتحس بتهنيج وانت بتلعب على الموبايل خاصة في الالعاب التقيلة. اما الميزة الرابعة في الموبايل الكاميرات الخلفية بتقدم اداء رائع من حيث الجودة والالوان، هتاخد صورة رايقة واضحة وما فيهاش اي مشاكل، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K والمثبت البصري الالكتروني علشان الصورة ما تكونش مهزوزة اثناء التصوير خاصة في الفيديوهات. اما خامس ميزة في الريلمي 12 برو بيدعم سماعات السيريو مع ميكروفون عزل الضوضاء والضجيج اثناء استخدام الهاتف سواء في المكالمات او في مشاهدة الفيديوهات، يعني تجربة الصوت هتكون قوية بكل تأكيد. اما الميزة السادسة والاخيرة في الريلمي 12 برو المعالج بيقدم اداء رائع وسريع في كل الاستخدامات سواء الالعاب او الاستخدامات العادية او في اي استخدام انت عايزه. دي العيوب والمميزات اللي موجودة في الريلمي 12 برو. نيجي بقى لاخر حاجة ودي اللي هنهي بيها الفيديو وهي سعر الموبايل. هقول السعر بالدولار، ولو انتوا عايزين تعرفوا السعر باي عملة سيبولي تعليق وهرد عليكم فورا ان شاء الله. سعر الموبايل بالنسبه لنسخه الرام 8 جيجا وذاكره تخزين 128 جيجا بايت بحوالي 310 دولار امريكي. اما سعر نسخه الرام 8 جيجا وذاكره تخزين 256 جيجا بايت بحوالي 325 دولار امريكي. ده سعر الموبايل للنسختين بالدولار. لو انتوا حابين تعرفوا السعر باي عمله سيبولي تعليق وهرد عليكم فورا ان شاء الله. وحاجه مهمه جدا لازم تعرفوها اصدقائي الاعزاء، السعر قد يختلف بالزياده او النقصان على حسب الدولة أو على حسب الأسواق. وبس كده. يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت أفيدكم بشكل كبير. ما تبخلوش على أخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. أما لو بتشوفوا الفيديو من على فيسبوك لايك للفيديو ومتابعة للصفحة. في النهاية ما تنسوش تصلوا على النبي. أشوفكم على خير في فيديوهات جديدة إن شاء الله. سلام.